لو الحكايه فيها ان فيتو لا ما كانش كويس، ما كانش حلو يعني، كان معظمه اسئله غير مباشره وكده، فما كانش كويس. والاسئله معنا اول سؤال المفروض اللي احنا بنفتح الورقه نشوف عايز ايه اصلا، اللي هو السيتويشن، مش عارفين اصلا الاثنين عايزين ايه. وكمان بس القطعه كانت كويسه والترجمه برده كانت كويسه، بس اغلبيه الامتحان مش مباشر، فالامتحان برده يعتبر حتى ما جابش الطالب المتوسط. واللي تشوز اللي تشوز يعني هم كانوا 15 واحده، قول 8 منهم مش فاهمين اصلا برده عايزين ايه، ولا عايزين مش فاهمين عايزين كلمات ولا درامر، مش فاهمين برده. فهو مجمل الامتحان وحش بصراحه. انت حاسس ان هو خارج المنهج يعني او لا؟ ما فيش حاجه خارج المنهج، بس هو الفانز ميستيك وتشوز نفسهم جاب حاجات اصلا ما تتوقعش لها تيجي، يعني حاجه وحشه، حاجه وحشه بصراحه. والحمد لله حلينا، ربنا قدرنا عليه الحمد لله.